السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وفي أحسن حال. وأهلا وسهلا بحضراتكم جميعا في فيديو جديد. دايما بقول يا جماعة، وانت في المغرب لا تستغرب الكرم والضيافة وحسن الاستقبال والمعاملة الطيبة. طبعا يا جماعة، كل يوم بنسمع ونشوف الإشادة الرائعة للمملكة المغربية. طبعا شفنا كتير جدا من جميع الجنسيات، سواء جنسيات عربية أو جنسيات أجنبية، بيتكلموا بكلام رائع في حق المملكة المغربية: النظافة، النظام، البنية التحتية، التشييد العمراني، الكرم. الناس وانت في وسطهم كده تحس ان انت واحد منهم. يعني مش كلام انا يا جماعة، ده كلام اي حد هنا بينزل المملكة المغربية. فيديو النهاردة هنشوف مع بعض يعني البعض من جنسيات أجنبية بيشيدوا بالمغرب والمغاربة. هنشوف مع بعض الفيديو، وبإذن الله هنرجع مع بعض في نهاية الفيديو. يلا بينا. المغرب كيعجبني، المغرب بزاف. واخا، اجي نقول لك. اليوم غادي نطايب الخريره. البلاد زوين، ثقافة مغربية زوينه. رمضان في المغرب. ناس وعارين، ظريفين، الماكلة بنينه، كسكسو، رفيسه، بغرير. صراحة واقيلا الحسن ماكله العالم. ما عندي ما نقول. صراحة كيعجبني المغرب وصافي. بديت نتعلم دارجه تقريبا عام، وهذا سعادة في حياتي. دابا كل مرة نمشي المغرب، ناس هما ظريفين بزاف، ديما كيقولوا مرحبا مرحبا، اجي تاكلي معنا، اجي تاكلي الطاجين، الكسكسو. الصراحة ما عندي ما نقول. ميرسي، شكرا شكرا. Je sais pas quoi dire, franchement j'aime trop le Maroc. Je pense qu'on l'aura compris. On va s'arrêter là. صافي، غير كنت باغية ندير واحد فيديو باش نقول كيعجبني المغرب، المغرب عزيز عليا بزاف. شكرا. سميتي سوزان موير، انا امريكانيه، ولكن هذه 16 عام وانا ساكنة في المغرب، وانا فرحانة فرحانة بزاف بالنسبة ديال l'automobile، اول automobile اللي عندها la marque مغربيه. حنا في حقيقة هنا سنين وحنا on est en train de développer les compétences في داكشي ديال la production ديال l'automobiles وكلشي، وتبارك الله دابا جات الوقت اللي انا مزيان يكون عندنا la marque ديالنا مغربية ديال l'automobiles، ماشي غير هنا غادي نجيبوا شركة من اوروبا وداكشي ونصايبوا les pièces ولا نصايبوا les voitures ونصيفطوهم لكم. نديروا la marque ديالنا ديال المغرب، والحمد لله و la voiture زوينة و décapotable، جات مزيان مع الشمس ديال المغرب والجو ديال المغرب، تبارك الله عليها زوينة الاول. بزاف. قلتي انك امريكانيه، وفاش دويتي على السيارة قلتي السيارة ديالنا حنا المغاربة. ديالنا، وشوف انا 16 عام في المغرب. وليتي مغربية صافي. دابا. وليت مغربيه، صافي. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. في المغرب كتقولوا ماشي bon appétit، في المغرب كتقولوا بصخة ورخاء. خويا عافاك، شوية شويه. شويه. اه، عرفت شو ما oui، عرفت شو مات. اه، مات. انا ما بغيتش. صافي داك لا الطاكسي، ما تخافيش. تاكسي، ما تخافيش. non، ما تخافيش. واش sûr؟ الطاكسي عنده permis confiance. واخا، انت عندك permis confiance؟ oui، عندي. صافي، الحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاينه الكفتة؟ كاينه، شحال ديال الكفتة؟ الله يخليك، كيلو. واخا، 1 كيلو. واش بغيتي المعدنوس؟ آه، بغيت حتى المعدنوس ديرها فيها. منين انت؟ انا من فاس. مزيان، مرحبا مرحبا. شكرا. كيما الحاف هذا. راس الحانوت. ديري لي شوية الملحة وراس الحانوت. مزيان. تفضل، صحة. شكرا. ناس زوينين هنايا. اخويا شي شعلان يحضاك ويدور عندي مصدوم ويقول لي هكا. المهم جالسين حنايا واحد جوج دراري، وواحد يقول لا شي تيقول فاسي، شي تيقول طنجاوي، شي تيقول شمالي. انا. كتبان ليا دكاليه. انت دكالي الف. غدا بالكرعين وتقليه. كاين الماكله، كاين كلشي، كلشي زوينين. أكلة بنينة، كسكسو، رفيسة. بيتزا دجاج، بسم الله. 파스타 very chew. عندي تكشطة، عندي جلابة، عندي بزاف حوايج في المغرب او كيعجبني. بديت نتعلم دارجة تقريبا عام. مرة في السيمانة كيكون عندي درس ديال الدارجه. واحد النهار كنت في فاس. بعدما رجعت لميريكان من المغرب، انا توحشتها بزاف، توحشت. كنت كنتماشى مع صاحبتي. هادو من بلادي، جايين هنا باش ناخذ الرجالة ديال المغرب. انا بغينا نكونوا بحال المغاربة ونعيشوا بحال المغاربه، ناكلوا الطاجين ونشربوا التاي بحالكم. شي واحد سميتو عبد القادر ولا سميتو محمد. الصراحة الوقت كيعاون. واش بنيك عيني زرقين؟ انت بنانا يا فك. اسمح لي يا اخويا، متزوجة. شوفكم تما، بسلامه. خلي باش تولي. ممكن نحاولوا نزيدوا شوية لقدام. الروينه والبلبله. انا فرحانة بزاف بزاف. اخوان، اليوم انا تعرفوا كيفاش تفورماتيت. السلام عليكم مغرب. فرحانة والله، كنبري حياتي بزاف، عرفت. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. صباح الخير. من غير ما الا ما بغيتش نولي مغربي. ديما كيقولوا مرحبا مرحبا، اجي تاكلي معنا. تعشى برفيسه. الحلم ديالي. الناس في المغرب مضيافين بزاف. بارك الله. المهم غير بغيت نوضح لكم هاد القضيه. انا ماشي مغربي. انا مغربية 100%. انا خدمت في دار الشباب في واحد القهوة وداز واحد شويه. ايش هادشي الماء وصغيرت. تعلمت في الزنكه يعني. دابا في المغرب كيعيطوا لي جاسر جاسر. كنت اللي كنت صغير خالي وجداتي كيقول لي جاسر. I cannot say Marrakesh anymore. I cannot say Tangier, Rabat. What is this? Marrakech, Rabat, Souira, Tanja. Here you go. Easy. Comes out naturally without too much thinking. But Marrakesh. There's no Marrakesh in Maghreb. There's only Marrakech. خويا كي داير هذا؟ شنو هذا ديال الشمس؟ شحال شريت هذا؟ 200 درهم، 400، 700 درهم. انا لله والدعمة. 700 درهم، اويلي، انت خدامه مزيان في الطاكسي، زعما كاين فلوس. 40,000 ناري. ناري، انا ما عنديش. If you still think that Morocco is desert and camels, look here. هذا es lo mismo. كل شيء هو هذا. Lo que pasa que ahora Darija. Antes de pasar a la acción, os recuerdo, tenemos un examen que subí que se puede hacer de manera مش غول غولي مش غولة، perdona. La partícula negativa ماشي. De hecho, uy, es en rojo. Si os fijáis, دايما يا جماعة بنسمع الإشادة الرائعة للمملكة المغربية. طبعا يا جماعة شفنا الفيديو النهاردة البعض من الجنسيات الأجنبية، سواء من كوريا أو من أمريكا أو من فرنسا أو من إيطاليا أو من جميع الجنسيات، سواء جنسيات أوروبية أو جنسيات عربية، وهم بيتكلموا عن المملكة المغربية من حيث الكرم، الشهامة، الترحاب، حسن الضيافة. الناس يا جماعة هنا. وانا بتفرج معاكم على الفيديو الناس بتتكلم مغربي مع انهم اجانب. ده يا جماعة بيرجع لحب الناس، للكرم اللي شافوه عندهم، للاستقبال. الناس يا جماعة مرحبين باي حد ينزل عندهم. الناس مش هتنزلها مرة واحده. حتى هنا في كوريا بتقول انا قعدت سنة اتعلمت هنا الدارجة المغربيه، الاكل المغربي، اللبس المغربي، كل حاجة في المغرب هنا اتعلمتها. حتى كمان بيقولوا هنا تعالوا اتفضلوا عندنا في بيوتنا، تعالوا مش عارفه، عايزين ياخدونا في كذا مدينة في المغرب. ده يا جماعة بيرجع نقول ان هم المغرب هم اصلا اتربوا على كده، سواء من الصغير او من الكبير. دايما بنشوف عندهم الترحاب، دايما بنشوف عندهم التواضع، سواء من اعلى سلطة او من اقل سلطة في المغرب. عشان كده يا جماعة بنقول ان المغرب من اوائل الدول العربية في قطاع السياحه. فبالتالي يا جماعة بنشوف من جميع الجنسيات، سواء جنسيات عربية او جنسيات اوروبيه، بتنزل المغرب مش مرة واحده، كذا مرة في السنه. ده يا جماعة بيرجع لاهل المملكة المغربية ان هم اصلا عندهم حسن الاستقبال لاي حد هنا. دايما يا جماعة مرحبين باي حد ينزل عندهم. انا عن نفسي هنا يا جماعة لما الاقي حد هنا مش من بلدي وجا عندي مرحبه بيه جدا، ومش عايزاه يمشي، عايزاه يقعد معايا. ده يا جماعة بنشوفه على لسان اي حد هنا بينزل ارض المغرب، بيشيدوا بجمال المملكة المغربيه، البنية التحتيه، التشييد العمراني، النظافه، الجمال. طبعا يا جماعة المملكة المغربية جمالها فعلا في حتة تانية خالص، والاجمل والاجمل وانت نازل عندهم في بلدهم بتشوف الكرم، بتشوف الاستقبال. عشان كده ما بتجيش انت مرة واحده، بتيجي كذا مرة في السنه. يا رب كده يحفظ المملكة المغربية ملكا وشعبا وسائر بلاد المسلمين، اللهم امين يا رب العالمين. متشكره جدا، اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الف سلامه. حاضر.